السلام عليكم يا قوم الباكستانية. هذا البيغام الوابلية يا وابدا شب اليوم المنافقين كل شرماشم لشب أوازة يا ماشية يا قرمية أواز الحازة كل شر الوالدين بإخواب البيخية واليوم القيامة هذا حاتة الأستاذ شكريوانية يا أفسرة اليا الأرمينية كل شو الحرام الأخرية واليوم القيامة تبقر ندي مرية جهنم للواسل كل الأرمينان هذا أهدي ديران وابدا كل شو الانبياءان ناجمين كونسلرين أفسران البالة يا وابدا فرياض الباكستانية يا وابدا لعنة البيشمارية هذا الثواب الشيرة بسيارية.